يكون ضد إخوانه طيب وصلت الرسالة يا شيخ إبراهيم للرئيس وللسادة المشاهدين. دلوقتي اسمع بقية الإخوان فيما تبقى من وقت. هنحاول نوزع دقائق باختصار شديد. هذا رد أولي للدكتور أحمد لأنه أمس واليوم كان موضوع ردود كثيرة. دكتور أحمد تفضل. أنا مش هديك نفس الوقت. فركز يعني مختصر. أنا راجل متواضع جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني أولا اسمح لي يا دكتور أن أنا أشكرك وأشكر كل من اتصلوا بي في الحقيقة أمس، وعلى رأسهم الدكتور البلوشي والدكتور بعداني والدكتور جميح والصديق الغالي العزيز الدكتور علي حمد الجهني، فأنا على اتصال يومي به، فهو صديق وأخ وفاضل. أما عن ما قاله أمس الأخ ابن أو حفيد الإمام يحيى، فهو اتهمني بأني ناصري، يعني وحتى الراجل بيتهمني وهو بمنتهى الأريحية والثقة، لدرجة أني شعرت أنه نايم معايا في البيت. الراجل يعرفني، حتى اسمي نفسه لم يكن يستطيع أن ينطقه، فلم يميز بين صبري وصابر، وادعى أني ناصري. هذه تهمة أنا يعني لا يعني شرف لا أدعي، ولكن أنا لست ناصريا في الحقيقة، لم أكن ناصريا ولن أكون. فأنا لا يعني أعترف بفلسفة تقديس الناس، كلهم بشر. فهذا الأمر أردت أن أوضحه. وثم تقول عني وقال إن أنا بوق للغوائي. أنا يا دكتور أفخر بأن هنا أقدم نفسي باسمي، وليس باسم جدي ولا باسم عمي ولا باسم أبوي. الحمد لله الفخر يعود إلي ليس لنسبي إنما لما أمثله. لن يعني وأرجو أنه هو يأخذ فعلا بنصيحة أهله، أنه واضح أنه يعني قليل الخبرة، فعندما يتحدث فينطق ظلما، مش هقول ينطق كفرا ولكن ينطق ظلما. في الحقيقة بالنسبة للشيخ إبراهيم الوزير، وهو يعني عادة يعني عالي الصوت، ومع أن ربنا يعني وهو رجل مفترض أنه محدث وعالم وداعية، ربنا بيقول يعني أوصانا وجادلهم بالتي هي أحسن. أنا ساعات أتصور أنه توأم للشيخ المرتضي، لما أسمعه ما أعرفش أميز مين اللي بيتكلم إلا لما بتقول لي إن ده اسمه في توأمة، ما أعرفش جاي إزاي، نفس النبرات ونفس التهكم ونفس التهجم، ومناداته ليا بأحمد صابر كأنه بيبيع بطيخ، بينده على بطيخ مش بينده على بني آدم، مع إنه ممكن يقول لي أخ أحمد زي ما بقول له أخ الوزير. ثم أنا في الحقيقة سمعت من أكثر من مصدر وكلها مصادر موثوقة أن ابن الشيخ الوزير نفسه الذي ذهب إلى إيران عندما عاد من إيران أعلن في أكثر من موقف وصراحة وبأمر لا يدع مجال للشك أنه تحول من المذهب الزيدي إلى المذهب الجعفري، الإمامية الاثنى عشرية، وأعلنها صراحة. فكما ادعى الأخ الوزير أن ابنه نتكلم عن معلومة لن؟ معلومة ومعلومة موثقة، وأريد منه أن يكذبه في هذا الأمر. معايا الشيخ إبراهيم والمثال معنا على الخط ولا؟ وتكرر مدام هو على الخط خليه يتأكد المعلومة دي. الأخ أسعد الوزيري أعلنها، وأنت أكيد سمعتها منه، أنه قد تحول من المذهب الزيدي إلى المذهب الاثنى عشري. وأنا أخاطب لا أصل الأمر خطير يا دكتور. نعم أنا أرجع لك، بس خليني أتأكد معلومة صح ولا غلط. يا شيخ إبراهيم يقول أن عندك ولد اسمه أسعد وأنه تحول من الزيدي للإمامية الاثنى عشري. يا أخي الكريم، الله سبحانه وتعالى الذي هو ملك الملوك يقول لا إكراه في الدين. لا، وأنا طول عمري أنادي بحرية العقيدة وبحرية الدين وبحرية، لا يمكن أن أجبر أحدا على شيء أراه أنا، وإن كان خطأ وإن كان أي شيء، لأنه لا إكراه في الدين. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ يقول الله لرسوله عليه الصلاة والسلام: أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ ويقول إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. يا شيخ إبراهيم أنت من أسبوع عندما تحدثنا عن وجود ولادك في إيران قلت لقد حصنتهم بالزيدية، وعندما أرسلتهم هناك فأنا ضامن متضامن معهم في سلوكهم، لأن قد أعددتهم على المذهب الزيدي الحقيقي، فهذا يتناقض مع ما تطرحه الآن. إذا النهاردة أصبحت إيران خطر. عندما يقول الله عن أناس أنهم صالحون لا يقصد أو عندما أثنى على المهاجرين أو الأنصار أو المسلمين لا يقصد كل فرد بذاته، وإنما شيء كلام عام، ثم تأتي التخصصات من بعد ذلك. فأولادي محصنون
ومن خرج من التحصيل فلنفسه على ذنبه. يا دكتور أنا ما يعنيني الآن هو عدم مصداقية الشيخ إبراهيم الوزير عندما تكلم بالأمس بمقولة ثم يأتي اليوم بمقولة أخرى. هذا هو الشيخ إبراهيم الوزيري الذي يقول الكلام بالأمس ثم يناقضه اليوم ويلتمس المبررات. هكذا يلتمس المبرر. أنت رجل مدلس، أنت رجل ليست فاقد لمصداقيتك، أنت رجل فاقد لمصداقيتك، وأنا هكلمك في هذا الأمر. مذهب معتبر إسلاميا. تكافر، تؤيد ابنك في تكفيره للصحابة والطعن في السيدة عائشة. أبدا أبدا أبدا، ما يدريك يا أخي الكريم بهذا، لا ما يدريك. أنا لا أستطيع أن أكفر أحدا، أنتم الذين تكفروننا يا شيخ. لماذا لم تشيخ؟ هم الذين يقولون أننا مبتدعة. لماذا لم تثني ابنك على ضلال الاثنى عشرية التي وصفته بالأمس أنها فئة ضالة؟ لماذا لم تثني ابنك وهو الأقرب إليك من أن تثنيه وتصدي له نصيحة؟ فاليوم تقول أنه فئة ضالة. أبدا لم أقول هذا الكلام. أمال قلت إيه؟ قلت في إيه؟ في من يكفر ويطعن في الصحابة، في الشيخين والسيدة عائشة، ماذا قلت فيهم؟ أنا لم أقول إنها فئة ضالة أبدا أبدا. ذنبهم على جنبهم، فليكفروني أنا إذا كفروا. في من يحكم في خلود سيدنا عمر وأبي بكر في النار يا شيخ إبراهيم؟ يكفروا الزيدية. ماذا قلت في من يؤمن بكفر سيدنا عمر وسيدنا أبي بكر وخالد بن الوليد وتخليدها في النار؟ أعز وأشرف من أن يقال عنها إلا كل خير. ابنك ما بيقولش عنها بقى كل خير عندما تحول إلى المذهب الآخر. ليس معنى أن يعتقد أن الإمام جعفر الصادق من الأئمة الكبار أو محمد الباقر أو نحو ذلك، ليس معنى ذلك أن يعتقد كل أو يقول كل ما يقوله الجعفريون. الجعفريون أنفسهم هم فئات وأصناف. ممكن أخذ وقت يعني يديني وقت زي ما تديله. أنا سألته هو ما بيجاوبش، هو بيقول كلام يفقده المصداقية تماما. أوكي لحظة يا شيخ إبراهيم، لحظة يا شيخ إبراهيم، لحظة يا شيخ إبراهيم، لحظة يا شيخ إبراهيم، أرجوك لحظة يا شيخ إبراهيم، لحظة عشان ما يكون في مشكلة. أنت سألت الدكتور أخ إبراهيم لذلك تعطيته الكلمة، أنت اللي سألته. خلاص سألته وهو ما جاوبش، هو بالعكس أيد هذا الأمر. لحظة يا شيخ إبراهيم، لحظة يا شيخ إبراهيم، إذا باقي لك دقيقتين في يا دكتور. هذا معناه أن هناك اختراق من الجعفرية للمذهب الزيدي. هذا أمر واضح عندما يذهب أبناء الأخ الزيدي اللي هو لحظة يا شيخ إبراهيم يا أخي استنى يا أخي، خلينا نتكلم زي ما أنت بتتكلم كده. الراجل فقد المصداقية. اسمعوا بعض اسكت يا دكتور. عندما يقول أن أولاده قد حصنوا، فماذا عن أبناء الآخرين؟ إذا كان ابن واحد من أئمة الزيدية انحرف عن مذهب الزيدية وخرج عنه بالرغم أن أبوه يشهد شهادة أنه قد حصنه بالزيدية ضد أي مذهب آخر، الذي وهو أيضا عندما تكلم عن المذهب الآخر تكلم أنه يجب أو يشجب كل ما يقول أن الشيخين في النار، ثم ابنه النهاردة يعتنق هذا المذهب. أليس هذا اختراق؟ عندما يخترق بيت الشيخ الزيدي واحد من أئمتهم، يخترق بيته من خلال ابنه، فما بالك عن جموع الشباب الآخرين الذي تم اختراقهم بالمذهب الجعفري؟ أليست هذه اختراق حقيقي؟ أنا أتوجه للرئيس علي عبد الله صالح، كل من يذهب من أبنائك إلى إيران يعودوا وهم خارجين على المذهب الزيدي الذي قامت عليه اليمن إلى المذهب الجعفري. إذا يتحول الإخوة في اليمن ويخترقوا من هؤلاء المبعوثين الذين يذهبوا إلى إيران ثم يعودوا بمذاهب منحرفة تطعن في الشيخين وفي السيدة عائشة، ويأتي أبوه ليبرر له هذا الأمر. فما بالك أن هناك بيت زيدي على هذا القدر من العلم كما يدعي الدكتور، وأنه أو الإمام أو الشيخ، أنا ما اعرفش أنتوا بتسموه إيه، العلامة. هذا العلامة عندما يخترق، فما بالك بالإنسان البسيط العادي الذي لم يحصن كما حصن. ثم هو دائما حرية الرأي، حرية الاعتقاد، ما مشكلتك أنت معاه؟ يبقى يطلع يقول، ولكن ما يطلعش بلا مصداقية ويدعي ادعاء ذائف كاذب ويكفي كل هذا. حر يغير حر يطلع يقول هذا الكلام. خلينا من
انه هو حر، انت ايش عندك؟ هو حر ولكن لا ياتي ليدلس. انت ما اعتراضك على ان الشبان يمنيين غير مدربين؟ شو مشكلتك يا معهم؟ دكتور انا ما عنديش اعتراض على اي حاجه، ولكن انا ضد قضيه الاختراق، انا ضد قضيه تسييس واستعمال الدين كوسيله لاننا نصل الى مآرب غير شرعيه. القضيه كلها هو عدم استقرار اليمن، القضيه كلها هي وجود حدود مع المملكه العربيه السعوديه تتحول فيها دوله الى دوله اماميه اثنا عشريه جعفريه تمثل كل الخطر على اهل السنه والجماعه. لان هذا الرجل عندما يتكلم باستمرار عن السلفيه وهو يقصد بالسلفيه أهل السنة والجماعة، وأصبح وكأن هناك مصطلح بديل وكأنه مرادف آخر يظهر إلينا أن السلفي هو انتهى الوقت، هو أهل الجماعة. اعتذر للضيوف الأساسيين والمعلقين، بكرة نواصل إن شاء الله. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حق الرد مكفول للجميع. ابعثوا لنا فاكس ولا إيميل. مع السلامة. مع السلامة.